السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مربين الدواجن في كل مكان. أهلا بيكم، نورتوا قناتي. لو معايا في الفيديو ده نبتدي الفيديو بالصلاة والسلام على النبي الحبيب عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. الحر دخل علينا بشدة، والأيام دي الإسهالات شديدة جدا جدا. الإسهالات الأيام دي بتوصل لنافق بنسبة كبيرة جدا في القطيع، عشان كده لازم ناخد بالنا في بداية الإسهالات إن احنا لازم نلحق الإسهال من أوله علشان ما يسببش بعد كده وفيات معانا. طيب أنا النهاردة هعرفكم حاجة سحرية كده، حباية سحرية بتجيب معايا نتيجة ممتازة، خاصة في العمر الكبير. لما بيحصل إسهالات في العمر الكبير بتجيب معايا نتيجة كويسة جدا جدا. بس الأول هنعمل شوية خلطات تضيع معانا الإسهالات، وفي الآخر لو الإسهال مستعصي قوي هندي نص حباية زي دي كده، إن شاء الله هتجيب معانا نتيجة زي نتيجة السحر كده. طيب أول حاجة هنبتدي الخلطات. هنعمل إيه؟ الايام دي ما ينفعش الميه اللي احنا مقدمينها للبط ده لازم تكون بارده، بحيث ان هي تقلل الاجهاد الحراري اللي عندهم. طيب بعد كده هنعمل ايه بقى الخلطات؟ هنحط في الميه ديت شويه حاجات بحيث ان هي تغير من سمية العلف او السموم اللي موجودة في العلف، فبحيث ان هي تقضي على اي اسهالات موجودة من البداية. هنحط ايه في المية؟ لو اسهال ابيض، احمر، اصفر، بني، اي لون من الوان الاسهالات، والاخضر كمان، الالوان دي كلها ان شاء الله هتغير معانا للون العلف العادي اللي احنا بنعطيه لهم، بس مع شويه حاجات هتتحط في الميه هنحطها مع بعض. اول حاجه بحطها هو الخل الطبيعي العادي اللي هو بتاع الطعام ده. انا بحط منه معلقه يوميا، خاصه في الايام بتاعه الحر الشديد. اولا بترطب عليهم، بتقلل الاجهاد الحراري. ثانيا بتفرق معاهم جدا في ان هي بتعمل كمضاد سموم كده، فبتقلل الاسهالات اللي موجوده عندهم، ولو عندهم اي عدوى فبنبتدي ان احنا نقللها. طيب الحاجه التانية اللي احنا بنحطها في الميه ديت، بحط معلقه الخل ديت كل 12 ساعه. طيب الحاجة التانية اللي احنا بنحطها معاها، بحط من عصرة الليمون ديت، ولازم احطه على البارد، لان فيتامين سي اللي هو اساس الليمون اللي احنا بنحطه عشانه اصلا، لان هو بيقلل اجهاد حراري وفي نفس الوقت كمطهر معوي كويس قوي. فانا بحط منه، بس بحط منه على البارد، يعني عصير ليمون ساقع، او بحط من الليمونة نفسها بقوم عصرها على المية كل 12 ساعة، على لتر المية او 2 لتر مية مفيش مشكلة، كل 12 ساعة. بحط كمان معلقة شاي. دايما لما بيجي الطفل صغير اسهالات او مشاكل معوية، تلاقيهم يقولوا حط كوباية شاي كده عليها عصرة ليمون، بتجيب نتيجة كويسة قوي قوي في حالات الاسهالات. ففعلا هي بتجيب نتيجة كويسة حتى مع الطيور، بتفرق معاهم جدا في حالات الاسهالات، بتقلل الاسهال شوية وبتعمل كمطهر معوي كويس جدا. ده في حالات ايه بقى؟ الاسهالات اللي لسه في بدايتها. في اول الامر بنلحق الاسهالات بالشكل ده كده. طيب انا بعد كده بقى حصل اسهال شديد، انا الحاجات دي اديتها كل 12 ساعة، بس انا ببتدي ان انا ادخل معاهم المطهر المعوي. المطهر المعوي زي ايه؟ بدي الانتينال، او بدي الفلاجيل، ايا كان اللي موجود عندكم، بديه معلقة كل 8 ساعات. يبقى انا كده عملت حاجتين، اديت خلطة من البيت كويسة جدا بتفرق معاهم جدا، اللي هي الشاي والليمون والعصرة بتاعة الليمون ديت مع شوية الخل. الحاجات دي كلها بتفرق معاهم جدا، بديها كل 12 ساعة. بعد كده بقى بقسم كل 8 ساعات بدي المطهر المعوي. طيب الإسهال لسه شديد جدا، وانا فارق معايا قوي ان انا البط ده يكون ما فيهوش اسهالات، لان في حالات الاسهال في الحر الشديد ده بتؤدي الى ان البط بيحصل له نافق كتير، حتى لو فراخ برضو بيحصل فيها نافق. هوريكم ازاي بندي اول حاجة الحباية ديت، بديها كل 12 ساعة. البطه زي ما انتم شايفينها كده انا كتفتها وهديها لها في بقها، زي كانكم بتزغطوا كده حبايه الفول، فبقوم حطها لها في بقها، وبعد كده اقوم مشرباها شويه ميه عليها. ده لما بيكون واحده بس في القطيع هي اللي عندها اسهالات، او لو عندها اسهال شديد قوي هو اللي مأثر عليها ومخلياها تقعد. والبطه ديت كانت بتقعد كتير، رغم ان هو ذكر ما شاء الله كويس جدا، بس كان بيقعد كتير وكان هبطان بسبب موضوع الاسهال ده، فعشان كده اديته الحبايه دي. طبعا انا دخلت له الحبايه زي ما انتم شايفين كده جواه اهي، وبعد كده هديله بقى شويه ميه. اديته شويه ميه بحيث ان هو يبلع الحبايه، وان هو ياخدها وتجيب نتيجه اسرع شويه معاه.
خاصة لما يكون واحد بس في القطيع هو اللي عنده المشكلة. لكن لو كلهم عندهم المشكلة، طب انا هعمل ايه؟ هدي برضو نفس الطريقة كده بالتظغيط زي ما بزغط كده حباية الفول. لا مش بعمل كده، بجيب الحباية، او ممكن بقى لو هو قطيع كبير بجيب حباية كاملة واقوم مكسراها حتت صغيرة بحيث ان هي تبقى كأنها بودر كده، واقوم حطاها في 2 لتر مية لو دي حباية كاملة. طيب لو هي نص حباية بحط فيه لتر واحد بس من المية. طيب الحباية ديت عبارة عن ايه؟ وهقول لكم دلوقتي اسمها. الحباية ديت عبارة عن مضاد حيوي. مضاد حيوي بيعمل كمضاد حيوي معوي. انا بديها ليه؟ في حالات الاسهالات الشديدة انا بيكون دايما التأثير بتاع المطهر المعوي مش احسن حاجة لما بيكون الاسهال شديد، وخاصة الايام دي الجو حر، فهتلاقي تشكيلة اسهالات. اللون الاخضر مع البني مع الابيض هتلاقوا تشكيلة اسهالات كتيرة جدا. فبنعمل ايه؟ بنعمل مضاد حيوي يكون بسيط كده هيجيب معاهم نتيجة، وفي نفس الوقت مش هيكون مكلف، لان الحبايه اصلا ب3 جنيه. فانتوا بتدوا لو هنحط في الميه الحبايه كامله على بعضها هيكون 3 جنيه في اليوم، مش فرق، مش حاجه كبيره ومش حاجه بسعر كبير. طيب لازم مضاد حيوي ولا ينفع حاجات من البيت؟ لا لازم مضاد حيوي في الحالات الاسهالات الشديده. طيب وبعد ما بندي الحبايه دي كده مخصوص للبطه اللي تعبانه بنعمل ايه؟ بعد ما كملنا بالحبايه، الحبايه دي لازم هنديها 3 ايام، والمضاد الحيوي من 3 ايام ل5 ايام ل7 ايام، يعني اخره 7 ايام. بعمل ايه؟ ممكن اجيب مضاد حيوي سائل وابتدي ان انا احطه في الميه اكمل بيه الجرعه. بس الاول هقول لكم هو ايه اسم الحبايه اللي بتجيب معايا النتيجه المذهله دي. اسم الحبايه هي حبايه بيطريه، بتجيبها عادي من الدكتور البيطري من اي صيدليه، اسمها اموكسيفيت. طيب انا بستخدمها ليه؟ لان هي فيها ماده فعاله كده اسمها اموكسيسيلين. الاموكسيسيلين ديت كويسه جدا جدا في حالات المشاكل او في حالات الاسهالات الشديده. ان شاء الله جربوها وباذن الله هتجيب معاكم نتيجه كويسه جدا. اشتركوا في القناه، اعملوا لايك للفيديو علشان يوصلكم كل جديد وعلشان تستفيدوا اكتر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.